كما يسعدنا في هذا المساء وفي هذا الاحتفال مشاركة شاعر من قبيلة عزيزة، قبيلة عتيبة الهيلة، قبيلة الفخر والاعتزاز. رحبوا معي بالشاعر فايز ابن نادر العتيبي. السلام عليكم، مساكم الله بالخير جميعا. والله يبيض وجه معازيبنا على حفاوة الاستقبال وكرم الضيافة اللي ما بغريب عليهم. والله ان المكسب الحقيقي لهم هالليلة جية الحوات الغانمة هذه لهم. يقول يا محمد رشيد مد يديك ومدها، يا محمد رشيد مد يديك ومدها للشرة اللي مننسى ما الهوى تستذير، ذي ديرة مطير وعتيبة على حدها، ادمية هلهم عليها تفوح مسك وعبير، قبايل لو نطح الموت ما ضدها، لا طشت الشيلة العذرة وصاحة النذير، تضيم من ضامها وتود من ودها، ولا سال ودرمه يسيل واد الجرير، خلى التنافس مع جمال انكلت بدها، وشتايم التكنولوجيا في تويتر والاثير، ومهاترات المهبه اللي رحم جدها، ما حركت راس شعره في سنامه البعير، مطير وعتيبه بحور من يردها، اخوان في المله وهذا لهذا، خلى التنافس مع جمال انكلت بدها، وشتايم التكنولوجيا في تويتر والاثير، ومهاترات المهبه اللي رحم جدها، ما حركت راس شعره في سنامه البعير، مطير وعتيبه بحور من يردها، اخوان في المله وهذا لهذا، قصير ويعيش شيخ بنى المجالس ومدها، على امتداد النظر سوات بانا الكبير، شيخ اللي قام لف في كايدة سدها، من دون حق عنيد ودون ربعه سفير، ويعيش شيخ بنى المجالس ومدها، على امتداد النظر سوات بانا الكبير، شيخ اللي قام لف في كايدة سدها، من دون حق عنيد ودون ربع السفير، تعاقب دلاله ومطايبه ندها، تقول ربان غرم فوق سودته عسير، والحشو والضان فوق اسفره يمدها، على احجاج طليق وخاطر ما يحير، وترحيب يشن فالاسماع ويشدها، لضيوف هلي على بيت تشد المسير، رشيد راسه مقر المرجله ودها، يفز معها الكبير ويحترمها الصغير، رشيد راسه مقر المرجله ودها، يفز معها الكبير ويحترمها الصغير، المرجلة من صغر سنه ورد عدها، المرجلة من صغر سنه ورد عدها، ورد الضوامي على الجمة القراحة الغزير، لأنه من زحول يشوق النظر هدها، من بني عبد الله مروية حد الشطير، لأنه من زحول لأنه من صقور يشوق النظر هدها، من بني عبد الله مروية حد الشطير، وحزامه محمد بيوت الثنا قدها، ابيض وجه وابيض مفاعيل، وابيض وجه وابيض ضمير، صميد ان ينطح القالات ويضدها، للنعم تنه وكيل وللمراجل وزير، وانا لقام الزمان سيوفي حدها، احب راس الكفو بحب راس الحقير، كل ابلجن يعشق الطالات ويودها، ودك يمد الله بعمر الزمان كثير، قصيدتي مثل خزامة وأنا عدها هدية من عتيبة مهديتها مطير. سلامتكم. صح لسانك وبيض الله وجهك، ولا هي غريبة من قبيلة عتيبة الهيلة هذا الوفاء وهذه الأبيات الجزلة. يشوش راسي للرجال المناعير اللي لهم في قمة المجد هيبة، يا عتيبة الهيلة ويا ربعي مطير، أنا مطيري وافتخر في عتيبة. كفو كفو بيض الله وجهك. برنو 11 قيمة برنو دائرة 11
بيض الله وجه فايز بن نادر العتيبي على القصيدة الجزل هالعصمة السحيل العتيبي وله هدية من عندي برن ودائرة 11 قيمتها 11000